السلام عليكم إخوة الأخوات صحاب قناة إلكترو تكنور. مرحبا بكم. استسمع نداء الغياب خارج عن الإرادة، وزائد الخارج عن الإرادة أنه يعني كنفكر نقدم للإخوان والأخوات شي حاجة اللي تكون مفيدة. يعني ما كنحبش ديك الفكرة ديال اللوح كل فيديو في يومين ولا في هذا ويكون تافه، يعني ما عنده حتى شي اوبجيكتيف. بار كونطر كنقلب على شي حويجات اللي قدروا تستافدوا منهم، يعني اشياء ملموسه، يعني من الواقع ديال ميدان الكهرباء. على اين اليوم غادي نشوف معكم ان شاء الله واحد البروتيكسيون اللي بزاف ديال الاخوان كيعيطوا ليا كيسولوا كيسقسيو ما الفرق ما بين ديجونكتور موتور والرولي تيرميك. وهما الا جينا نشوفوا الخوت راه ما كاين حتى شي فرق بيناتهم. والسؤال الثاني المطروح كيقول لك واش الا درنا ديجونكتور موتور ما نديروش رولي تيرميك. انا غنطلق من التجربه ديالي اللي كندير انا شخصيا، هو يعني الديجونكتور موتور يقدر يلعب الدور ديال الرولي تيرميك ماشي مشكل، ولكن حبذا يكونوا بجوج. انا كندير الديجونكتور هو الاول في لاريفي ديال لانستالاسيون، والرولي تيرميك كنديرو مع كونتاكتور بيان سور. علاش؟ كتكون عندي دوبل بروتيكسيون. سيبوزون هاد لو ديجونكتور موتور n'a pas répondu، يعني غادي ريبوندي الرولي تيرميك. ما ريبونداش الرولي تيرميك غادي يقدر يريبوندي ديجونكتور موتور. دونك في هاد الحاله انني بحال ندير اون دوبل بروتيكسيون الموتور ديالي، وما فيها باس، ما كتبانش ليا بيرسونيلمون، ما كتبانش ليا فيها شي حاجه اللي يعني تقدر دير شي انومالي لانستالاسيون. بالعكس غادي تزيد تحمي الموتور ديالك. الدور ديال هاد لي دو الاخوان كيتجلى في جوج حويجات، يعني لو سيرشوف ديال الموتور ولا شارج ديالو، ولا بليبار دي طون لي غولمون الاخوان. لان ملي كيكون يدور الموتور، هادوك لي غولمون اللي كيدوروا الموتور راه عندهم واحد سيرتين دوري دو في بيان سور. اذا لا بليبار، ما غاديش نقول جميع الكهربائيين، ولكن لا بليبار ديال الناس هما عندهم لي رولمون عندهم واحد سيرتان نومبر دو تور. يعني خاصك دوز هذاك لو نومبر دو تور، تهبط الموتور تبدلو لي رولمون، واخا يكون باقي ما فيه الصداع لا والو. هذه اللي كتكون في لونتروتيان بريفونتيف. ولكن الاغلبيه ديال الناس ما كيديروش هادشي. علاش ما كيديروش؟ بزاف ديال الحوايج لا داعي لذكرهم. المهم قلت لي رولمون فاش كيبداو يتايزاو كيديروا هاد المشكله، كيبداو يجروا لو كورون طالع شويه. باغ اكزومبل عندك موتور 3 زومبير، يعني كيولي غادي يولي يجر لك 4 امبير، يعني شكون اللي مشارجين دوك لي غولمون. والحاجه الثانيه اللي كاينه هي لا شارج ديال هذاك الموتور. شنو هي لا شارج؟ باغ اكزومبل واحد لو كونفويور، موتور خدام عندي في واحد لو كونفويور، يعني هذا الكونفويور الا درت اكثر من الوزن اللي غادي يقدر يجبد لي هذاك الموتور، اذا اشنو فين كتمشي المساله؟ كتمشي لو كورون. الموتور غادي يبدا يطلب واحد الكورون كبر من لو كورون ديالو. الا كان هو 3 امبير غادي يولي يجبد 4 امبير، والا جبد 4 امبير غادي يسخن، وإلا سخن غادي يتحرق بيان سور. لاننا كنعرفوا الموتور ملي كيبدا يديباسي لو كورون نومينال ديالو، لان كاين شي اخوان كيقول لك ودي راه لو موتور عندي كديرو هو راه 3 الكورون نومينال ديالو 3 ودرتو في 3.5 وخدم لي الموتور، ما بقاش كطيح الديجونكتور. اييه راه ما غاديش تبقى طيح الديجونكتور لان كبرتي لي حتى لو كورون. ولكن ملي غادي تمشي تقلبو راه غادي تلقاه سخن، غادي يسخن اليوم، غادي يسخن غدا، غادي يسخن بعد غدا. اشنو كيوقع؟ هذاك لو فيرني ديال البوبيناج ديالو كيطير كيمشي. اشنو كيوقع في هذه الحاله؟ كيتشانتاو الكابليات وسط الموتور. يعني ملي غادي تشانتاو الكابليات هذا راه ما بقى يشوف لك لا 1 امبير لا 3.5،
غادي يطيح سور لو شون، غادي يطيح غطلعو غيطيح في البلاصه، لان عندك ان كور سيركوي في الموتور. واخا ما يخرجش الدخان من الموتور، واخا ما سميتو، لان هذاك لو فيرني ليزولون ديال لو كابل اللي في قلب الموتور مشى. بزاف ديال الاخوان كيعيطوا كيقول لك ودي موتور ما خرج منه لا دخان، البوبيناج ديالو باقي نقي باقي مزيان، وكنطلع الديجونكتور كيطيح، راه هو تحراق الموتور لانه بدا كيسخن الى بيردي هذاك لو فيرني ليزولون ديال هذوك لي كابل دو كويفر اللي كاينين في قلب الموتور. المهم هادو غير على سبيل المعلومات. كنت عشت واحد الطريفه في هاد لو رولي تيرميك، يعني في لو ديبي ديال المسيره ديالي كنسمع بانه الا وقف لك موتور كتمشي كتروزيتي الرولي تيرميك. بون كتروزيتي الرولي تيرميك دونك راكي كتخدم بوطون مارش كيخدم لك لو موتور. انا مشيت الاخوان دابا كتشوفوا هاد لي دو فلاش هادو، هادي التيست هاد الحمراء، وفي نفس راه غادي نوريكم لا فيديو من بعد ان شاء الله غادي تشوفوا. هادي التيست هادي روزيت، هاد الروزيت هادي ديال هاد لو بوطون زرقاء، وهاد التيست ديال هادي كنوقفوا بها غير لو موتور، يعني كنشوفوا هذا واش كيوقف ولا ما كيوقفش الرولي تيرميك، واش كيقطع لي لو سيركوي دو كوموند ولا ما كيقطعش. هاد ال 95 96 اللي كلكم كتعرفوها، 97 98 راه كيكون نورمالمون اوفير، ملي كتوقع شي مشكله في الموتور كيتسد هاد 97 98. كديروا مع شي سيران ولا كديروا مع شي لومب غوج كوم كوا كتسمى اوفرلود، يعني الموتور راه يجبد اكثر من لا شارج ديالو. واخا المهم الطريفه اللي وقعت لي انني فاش روزيتيت هاد اللي رقوا الخضر الاخوان ردوا لي البال مزيان، هاد الخضر هذا فاش انا كنتكي لهنا انا عند بالي غادي ندير روزيت، هاد اللي رقوا هذا كيخرج، دونك ملي كيخرج خاصك تريارمي من هنا دير روزيت من هنا. انا صافي روزيتيت من الحمراء ومشيت كنخدم موتور ما كيخدمش، هو راه ماشي من الرولي تيرميك اللي وقف، حاجه اخرى اللي كانت وقفت لي لو سيركوي دو كوموند. عاد غادي نلقاه بالبعد بان واحد لو بوطون مارش، بوطون داري بليطو، داك لو كونتاكت ديالها ما بقاش مدوز مزيان مع الفيبراسيون، تحل هذاك لو كونتاكت وقف الموتور. المهم على اين بقيت توصلت لهاد لوكا هادي، راه غادي نوريكم فيديو ديالها في الاخر، وحاولوا تردوا البال بحال هاد المسائل، يعني تقرا مزيان هاد سميتو. نرجع معكم لهاد الرولي تيرميك. الرولي تيرميك الاخوان كندير واحد العبار، هذا تا هو يلا طاح في بالي دابا، كيسقسيو بعض الاخوان كيقول لك باغ اكزومبل عندي موتور 3 امبير، واش هذيك 3 امبير هي اللي غادي نريقل في هاد الرولي تيرميك، او ندير كيقولوا لنا بعض الاخوان او قرينا كنضربوا هذيك 3 في 1.2 واللي خرج لينا هو اللي كنريقلو هنا. انا شخصيا ما متفقش، انا اللي كنقول اللي في الموتور ريقلو في الرولي تيرميك سالينا 3 امبير، ريقل 3 امبير ديالك هنايا، لانه علاش فاش غادي يوصل له موتور ل 3 امبير غادي يقطع لك هذا، غادي تحل هذا ال 95 96 اوتوماتيكمون. انا شخصيا الا كان الموتور 3 امبير كندير انا 2.9 الاخوان، كندير العكس ما كنزيدش كنقص. علاش كنقص؟ لانه كنعرفوا حنا رجع للمساله ديال لي رولمون، الاغلبيه فينا ما كيشونجيوش لي رولمون في الوقت ديالهم، يعني تا كتسمع الصداع في الموتور عاد كتهبط الموتور عاد كتبدل لي رولمون ديالو عاد. اذا ملي الموتور كيبدا يتشارجا بار لي رولمون كيبدا يريبوندي، هذا غير كيبدا يريبوندي لي انا الرولي تيرميك في هذاك لو موتور مثلا اكس، اوتوماتيكمون كنشد الموتور كنهبطو كنبدل لي رولمون اوتوماتيكمون. هذه ولات عندي عاده، كنعرف بان راه الموتور راه بدا كيتشارجا عندي، دونك لي غولمون بداو كيتقالوا. هذه سيتين ميثود هذه. دابا غادي ندوز معكم ان شاء الله. راه كنحبذ الاخوان نطول الفيديو، ولكن ما شاء الله كاينين اخوان ما غاديش ندخل في هاد لي ديتاي، يعني نتمنى ان شاء الله في القريب العاجل نبدا ندير دي لايف ولا ندير يعني شي حويجات اللي تستافدوا منهم مزيان، لان هاد الحوايج هادو بكل صراحه ما قريناهمش في المدرسه، ولكن التجربه هي اللي علمتنا هاد الحويجات هادو. دونك هادي واحد لا بومب عندي، يعني كتجبد من واحد لا سيتيرن وكتعطي لواحد لا شوديار، البلاك سينياليتيك ديالها هي هادي
عندها بيان سور سيتين بوم تريفازي، عندها برونشيها ونيطوال 400 فولت، كتجبد ليا 3.2. ولكن الا جيتو تشوفوا هذا راه هو الديجونكتور ديالها. ها هو فاش ديروا الاخوان في ديجونكتور موتور نديرو في 3. انا كندير هاد المسائل قلت لكم الاخوان اكسبري باش كنستافد الا تزادت لا شارج شويه على لا بومب او لا على موتور او لا على كونفويور ولا هادي، كنعرف بان الموتور راه مبقاش غادي في لو نومينال ديالو، راه تزاد واحد شويه. دونك كنهبطو كنبدلو لي رول. بار كونطر الا كانت لا شارج تقولي الا كانت لا شارج باش غادي تعرفها. الا كانت لا شارج راك عارف واحد لو كونفويور اشنو كدوز فيه. باغ اكزومبل كدوز فيه واحد 30 كيلو، راه كدوز فيه واحد 30 كيلو، راه ما غيمكنش دوز فيه. كنتي كدوز كرطونه ديال 30 كيلو غادي دوز جوج كراطين ديال 60 كيلو، ما يمكنش. يعني راه غادي يبان لك راه كيسخن وغادي ريبوندي لك بيان سور ديجونكتور موتور للرولي تيرميك. ندوز معكم دابا لي فيديو، ندوز معكم بليطو لي رولمون. اخوان شي اخوان تما سولوا احنا كنا دزنا من هذه المرحله، يعني ماشي عيب الانسان يسول. لي غولمون ذكرت واحد الفيديو دخلت لي غولمون قال لي اشنو هما لي غولمون. لي غولمون الاخوان هما هاد لي بارتي هادو هما اللي كيتيان لو موتور. هادو سو سون لي فلاسك اللي لاصق فيهم هاد لي رولمون. هذا الروتور ديال الموتور، يعني كتكون واحد الكلافيات اللي شاده لك في واحد الريديكتور وبيان شاده لك في واحد يعني لا شارج. هنا كتكون الفونتيلو بيان سور. هاد الفونتيلو حتى هي الاخوان ردوا ليها البال مزيان. هاد الفونتيلو راه بارفو كيطير هذاك السيركليبس ديالها ولا كيطير هذاك لو كومون ديغاج مشى ليا لومو. المهم داك اللي كيشد الفرفاره في الروتور كيطيح مع الصداع او مع شي حاجه، الفرفره شنو كيوقع لها؟ كتبقى تدور في لو فيد، وهاد الفرفره راه هي اللي كتبرد الموتور بيان سور. اذا ملي كتبقى تدور في لو فيد والموتور خدام اون شارج راه بيان سور غادي يسخن ما غاديش تقدر تتفطن تقول راه غادي تمشي اما لي غولمون ولا غتمشي لا شارج ولا نو. ملي تمشي لشي موتور وقف ديما سير للفونتيلو، شوف تكون عندك واحد النظره اوليه عاد باش فكر في لو رولمون، عاد باش فكر في لا شارج، عاد فكر في شي موفي كونتاكت، عاد فكر في شي حاجه اخرى. المهم نشوف الحوايج اللي خاصني نديرهم بالعين المجرده، يعني فرفاره السخونيه ديالو نقلب بيدي، كندوز لي كونيكسيون نشوف لي كابل واش مزيرين مزيان، عاد كندوز لي رولمون. لي رولمون بيان سور راه هذا هو الروتور. الا جبدنا هاد لابارتي الزرقاء راه هي هادي، هادو هما لي غولمون الاخوان. سيتين بارتي كي سو فيكس سور لو فلاسك من هنا من الفوق، ولا بارتي كتفيكسا في الروتور، وبيناتهم كاين واحد لو بي، داك البي صغير اون اسي. هذاك البي كيبدا يقدام وكيتصدق، هو اللي كيبدا كيتقل ليا الموتور. يعني كتولي عندي اون شارج هنايا بحال الموتور راه مشارجي، واخا هو كيدور افيد ولكن راه مشارجي مع لي غولمون سون اوزي. دونك هذا من جهه. ندوز معكم دابا الفيديو اللي قلت لكم هو هذا. كتشوفوا اخوان هاد ليرغو هاد الخضر وهاد الروزات هادي. بزاف ديال الاخوان كيسولوني عاوتاني على هاد الا اش كتعني، وكنلقاو اما الا راه ديما كاينه، كنلقاو اما الا كاينه قلت، وهاد الاش كتكون ام ولا اش، هي اوتوماتيك او مانييل. هاد لو تريك هاد البارتي الزرقاء كنريغلوها في اوتوماتيك ولا كنريغلوها مانيوال. ها كتبان لكم واحد سميتها هنايا. انا غادي نخدم الفيديو باش تشوفوا. انا غادي نرجع لهاد اوتوماتيك مانيوال. فوالا انا غادي نتكي على هاد البوطون حمراء، ها هو اللي رجو خرج الاخوان، شفتوه؟ فوالا. دونك باش الروزيتي خاصني نتكي على الزرقاء، هي اللي خاصني الروزيتي منها. الا كانت راه هاد الفيديو استسمح الاخوان. فوالا انا تكيت على الزرقاء، ها هي دخلات هاد لو تريك الاخضر، ها هو دخل.
دونك كيف ما قلت هذيك لوطومات لوطوماتيك مانيال، كنشد واحد لو طورنوفيس، كندور هذه فير لوطوماتيك وكتدخل لداخل هاد الزرقاء، هذه كتبقى داخله. يعني واخا يكون واحد سيرشارج في الموتور كتبقى داخله. علاش كنديروا هاد القضيه هذه؟ باغ اكزومبل انا عندي واحد لو موتور وسخن مثلا، باغ اكزومبل اشنو غادي يوقع؟ غادي تحل هاد ال 95 96، ولكن ملي غادي تبرد هادوك لي البيلام اللي كاينين في الرولي تيرميك، ملي غادي يبردوا غادي تعاود تسد هذيك ال 95، غادي تعاود تسد بوحدها اوتوماتيكمون، لان هذه ديجا مدفوعه. ولكن انا شخصيا ما كنحبدش هذه المساله. علاش ما كنحبدهاش؟ لانه سيبوزون باغ اكزومبل نتوما دوز الكتريسيان او ترواز الكتريسيان مثلا، درتي هذه في اوتوماتيك ومشى صاحبك مثلا ما عرفش بانك دير هاد الروزيت ديرها في اوتوماتيك، غادي يمشي غادي يبدا يقلب في الموتور، il se peut ملي غادي يبردوا هاد لي بيلام اللي كاينين هنا اوتوماتيكمون غتسد هاد 95 96، غديماري ليه هو الموتور الا كان عنده الموتور كيخدم الكوميتاتور، لان ملي غادي يوقف الموتور الكوميتاتور غادي يبقى داير. فهمتوني الاخوان؟ يعني اوتوماتيكمون ملي غادي يبردوا لي بيلام ديال هاد لو رولي تيرميك غادي تسد ليه هاد 95 96 وغادي يخدم الموتور. اذا هذاك صاحبك الا كان داير يدو مثلا في شي بلاصه اللي دونجورو، دونك غادي يتقصح. دونك ما نحبدش الاخوان ديروا هاد لو سيستيم دو روزيت ديروه في اوتوماتيك، خلو ديما في مانيال، يعني تجي تتروزيتي عاد باش يتروزيتا. فهمنا الاخوان؟ اذا نتمنى الاخوان تكونوا استفدتوا، تبارك الله عليكم والله يحفظكم، وما تنسوناش من الدعم ديالكم كما العاده.